السلام عليكم، صباح الخير. اليوم إن شاء الله ناوي نروح كافيه فلورينا. كافيه فلورينا هذا يعني كافيه تاريخي جدا بالنسبة لإيطاليا وأوروبا بشكل عام. بقول لكم يعني الأحداث اللي فيه، بس أي واحد يجي فينيس لابد إنه يوقف في هذا الكافيه، مع إنه غالي غالي غالي، بس يعني مرة واحدة بحياتك. بس تعال الكافيه هذا مرة واحدة بحياتك، لا ترجع مرة ثانية. كما تشوفون هذا مطعم الداخل. صراحة إذا جيتوا هنا لازم تقعدون على إحدى الطاولات هذه، لا تقعدون برا في الطاولات هذه. فعلا هذه لحظة تاريخية. حتى السقف قاعد تفطر في تحفة تاريخية. كما تشوفون قديم. الطاولة هذه من 1720 إلى الآن موجودة. يحكى أن هذا أول كافي هاوس في أوروبا كلها، أو يمكن يكون أقدم كافي هاوس في أوروبا إلى الآن شغال، مؤسس من 1720. ويحكى برضو أنه هذا أول كافيه يسمح بدخول النساء. يعني ما كنت أصلاً أدري إنه ممنوع. واو. فأكيد في كافيهات برضو ثانية، بس إنها ما عاشت مثل هذا الكافيه. فصراحة تجربة، يعني تجلس على الطاولة هذه قهوة. 1720 خلصت الكافيه، شريت لي كافي بينز وتي وكذا. 1700 يعني قبل ما نكتشف الطاقة الكهربائية، قبل ما نخترع المحرك الانفجاري. والكافيه هذا يعني قاعد يعني عاش بالرغم من الحروب اللي مر فيها والأزمات الاقتصادية، لا يزال موجود. 1720 واو صراحة قاعد يعني تفطر في قطعة تاريخية يا شيخ. خلصت من الكافي والحين قاعد أنتظر في اللاين على الباسيليكا، وشفت قدامي الرينيسانس كلاك، وريكم إياها. هذا الباسيليكا، وهذا شوفونها. تدرون شو اللي يقهر؟ المهندسين اللي صمموا الساعة هذه، الحكومة البندقية أعموهم، يعني فقعوا عيونهم عشان ما يقدرون يصلحون الساعة هذه في أي مكان ثاني، عشان تكون فريدة من نوعها. واو، تخيل توظف مهندسين يصلحون لك التحفة الفنية هذه، ثم عشان تكافئهم تفقع عيونهم. واو يا أخي، عنف أول. صراحة لاحظت معلومة إنه الباسيليكا هذا حالياً لا يزال معبد ديني شغال. يعني هذه الصباح اليوم كان جايين ناس وجالسين هنا، وش اسمه الإمام حقهم كان واقف هنا، وأنا توقعت إنه شيء تاريخي في الماضي، بس حالياً لا يزال معبد شغال. واو. إذا زرت الباسيليكا لازم تشوف الخيول هذه اللي داخل الباسيليكا، مو اللي برا. اللي برا مزيفة، اللي داخل هي الأصلية. كانت موجودة في مدينة القسطنطينية، وزرفوها أهل البندقية في عام 1207. ثم جاء نابليون وزرفها منهم في حول 1800 ميلادي، ورجعوا وزرفوها من نابليون ورجعوها. عشان كذا حطوها داخل داخل الباسيليكا، وصلحوا واحدة مزيفة خلوها برا عشان يخافون تزرف. العموم مدينة فينيس، شوفوا هذا برج، يعني تقدرون ترقونه وتشوفون مدينة البندقية بالكامل. صراحة مدينة البندقية هذه مدينة رائعة جدا
جدا للمصورين. إذا أنت عندك هواية تصوير أو محترف في هذا المجال، يعني راح تعجبك المدينة هذه، مليانة مناظر حلوة في كل مكان. يعني صراحة أنا تمنيت إني كنت يعني نوعا ما مصور كويس يعني في المدينة هذه، بس يا مناظر مرة ساحرة صراحة، تخليك فعلا تحب المدينة هذه. تجربة فريدة من نوعها، خاصة السقوف الحمراء هذه وعلى الموية والله في مناظر كثيرة مرة لازم تزورها صراحة، لو مرة واحدة بحياتك فقط. الحين في طريقي بروح الدوج بالاس، قصر الدوج. الدوج هو الشيخ البندقية يسمونه الدوج. شوف بس الأولين، هذا سيف، هذا سيف بيدين ثنتين، كبير كبير، واو واو كريزي. هذا الحين السجن في قصر الدوج. هذه مثلا خلية سجن، والله أوسع بكثير من خلايا السجن الحالية. شيخ مرة تعبان، مكر ونست كثير. أنا مستغرب يا أخي الناس اللي تقول بنس يا أخي ما يبغى لها ليومين وخلاص. يعني والله أنا تعبت وأنا أمترها، وكل شوي أكتشف أشياء جديدة، مطاعم جديدة، كافيهات جديدة، أنشطة جديدة، مدينة يعني دنس، فيها كثافة عمرانية عالية جدا. كل خطوتين ثلاثة تشوف شيء جديد، تكتشف شيء جديد. مدينة صراحة حلوة اللي يحب الاستكشاف. اطلع تمشي تشوف شيء جديد، جندولة في مكان، ألوان البيوت تختلف، أشكالها تختلف، يعني كأنك تمشي متحف.